السلام عليكم. أعزائي التلاميذ، عزيزاتي التلميذات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. دائما المستوى السادس، درس رقم 38 المتعلق بإنشاءات هندسية رقم 2، الصفحة 104. إذا خلال هذا الدرس سنحاول أن نتمكن من إنشاء شكل هندسي انطلاقا من وصف له باستعمال الأدوات الهندسية. وحينما نتحدث عن الأدوات الهندسية دائما هناك مسطرة، مزوات أو الكوش ونصف دائرة، ثم البركار، قلم رصاص. إذا هذه أدوات هندسية دائما يجب أن تتوفر في إنشاء الأشكال الهندسية. إذا نبدأ في النشاط رقم 1. دائما قلت صفحة 104، المرجع الجديد. إذا عندنا التمرين رقم 1. سأحاول أن نقرأ التمرين ثم ننجزه دائما نحاول نبحث شوية الوقت، يعني بسرعة. إذا أنشئ قطعة AB قياس طولها 8 سنتيمتر، وأحدد على AB النقط AGK، حيث يعني AB تساوي 5 وG نقطة من AB وGB تساوي 2 سنتيمتر. إذا سنحاول رسم قطعة AB، لأن القطعة معروفة دائما تكون محصورة بين هذه الإطارات، يعني A B قطعة، ثم سنرسم هذه القطعة ثم نحدد هذه النقاط، يعني مجموعة من النقاط A و G و K نقط، ثم K نقطة من A و AK تساوي 2.5. أحسب قياس طول GK. إذا قمنا بقراءة التمرين يعني كي تتضح الصورة قبل الرسم. إذا نبدأ ناخذ مثلا رسم قطعة ناخذ المسطرة أو هاد المزوات. قلت سنستعمل المسطرة، ناخذ قياس 8 سنتيمتر. إذا هي 8 سنتيمتر. هذه قطعة اسمها AB. إذا النقطة أو النقط A G K، حيث أن AB تساوي 5 سنتيمتر. إذا ناخذ E B تساوي 5 سنتيمتر. غادي ناخذ هنايا هي 5 سنتيمتر. إذا هنا غادي تواجد النقطة E، نقطة E B 5 سنتيمتر. يعني نحسب من B حتى E. ثم عندنا جي بي تساوي 2 سنتيمتر جي. إذا غادي نحاول نرسم النقطة جي هنا 2 سنتيمتر هنايا. إذا هنا غادي نبداو 0 1 2 سنتيمتر. هنا النقطة جي، ثم والنقطة النقطة جي بي بي تساوي 2 سنتيمتر. إذا هنا غادي نكتبو، سنستعمل لون مغاير. هنا كاينة 2 سنتيمتر، ومن هنا حتى لهنا كاينة 5 سنتيمتر. ثم شنو السؤال الآخر؟ ك نقطة من أي و AK تساوي 2.5 سنتيمتر. إذا غادي نرسمو دابا النقطة ك 2.5 هي 2.5. هنا غادي تواجه لنا النقطة ك. إذا هنا تساوي 2.5 سنتيمتر. إذا نحسب شنو السؤال المطروح. السؤال في التمرين هو احسب قياس طول جي كا. إذا غادي نحسبو هاد جي كا الطريقة باش غادي نحسبو جي كا دائما الطريقة الرياضية، يعني غادي نستعملو القياسات. جي كا هي فين هي جي كا هي هادي، يعني هاد المسافة هادي هي اللي غادي نحسبو الآن. إذا غادي ناخدو جي كا تساوي المسافة AB، يعني طول AB قطعة AB ناقص غادي نقسم منها AK يعني AK، وغادي نسدو القوس، ناقص
كذلك جي بي، جي بي نقصو حتى هاد المسافة هادي جي بي، جي بي. إذا هادي راه قطعة، وهادي كذلك قطعة أ بي، أكا عفوا. إذا كم تساوي أ بي؟ تساوي 8 سنتيمتر ناقص أكا. شحال كتساوي أكا؟ أ كا 2.5 ناقص جي بي هي 2 سنتيمتر. إذا إلا نقصنا هنا شحال؟ يعني 4.5. إذا غتبقى لنا هنا 2.5. إذا إي جي كا تساوي 2.5. إذا هذا هو السؤال المطروح هنايا، حنا جاوبنا عليه. هذا بالنسبة للتمرين رقم 1. تمرين رقم 1. نمشيو للتمرين رقم 2. تمرين رقم 2. إذا أنشئ متوازي أضلاع A B C D، حيث أن C D تساوي 6 سنتيمتر و B D A B 5 سنتيمتر متوازي الأضلاع، ومتوازي الأضلاع آخر. إذا كاين جوج ديال متوازي الأضلاع A U F G، حيث G نقطة من A B، و U F 3 و U A G 40 درجة، يحسب A G ثم G B. إذا سنحاول رسم متوازي الأضلاع A B C D، حيث أن C D تساوي 6 سنتيمتر والزاوية 50 سنتيمتر. إذا سنحاول رسم الزاوية اللي هي كتساوي 50 سنتيمتر. أولا غادي نرسمو واحد الضلع مثلا ديال متوازي الأضلاع. غادي نحاول نرسمو كيبان مزيان. نرسمو واحد الضلع بحال هكا. غادي ناخدو هاد النقطة هي النقطة A، هي النقطة A، ثم سنرسم الزاوية اللي فيها 50 سنتيمتر. إذن الزاوية، وهنا غادي نحطو مثلا النقطة D، هنا النقطة D مثلا A D، ونرسمو الآن الزاوية اللي فيها 50 سنتيمتر، 50 سنتيمتر. إذن غادي نبداو من هنا 0 حتى 50. إذن هي 50 سنتيمتر. إذن غادي نرسمو هنا. بالنسبة لهنا قلت بأنها تساوي 50 درجة عفوا. هذه الزاوية A، بحيث أن سي دي تساوي 6 سنتيمتر. سي دي غادي نشوفو سي دي، عندنا دي خاصنا A بي، هنا غتكون بي وهنا سي دي. قلت بأنها تساوي 6 سنتيمتر. كيف سنرسم هاد سي دي؟ اللي غادي ناخدو المسافة اللي عطاونا سي دي 6 سنتيمتر، بما ان هاد دي سي و ا بي كتكون 6 سنتيمتر، اذا غادي نحاولو نرسمو هنا 6 سنتيمتر. اذا نرسمو في هاد الضلع هذا، لان متوازي الاضلاع كتكون الاضلاع ديالو متوازية ومتقايسة. اذا هنا غادي يكون عندنا ا بي بي يساوي 6 سنتيمتر. إذا هاد النقطة هذه كذلك كتساوي 6 سنتيمتر. سنحاول رسم هذه النقطة باستعمال البركار، باستعمال البركار. إذا ناخدو هنا 6 سنتيمتر. إذا هنايا 6 سنتيمتر. إذا دائما تكون معكم الأدوات الهندسية، ثم قياس ديال هاد المسافة هادي أ دي. هنا عاوتاني نحطو هنا ونرسمو النقطة. إذا نحصلو على النقطة سي، النقطة سي. حنا حصلنا على النقطة سي. سنحاول رسم الأضلاع المتبقية، يعني هاد الأضلاع اللي بقات هنا غادي نرسموها باستعمال لون مغاير. إذا حنا حصلنا على متوازي الأضلاع، وقلت بأن هاد المسافة هادي كتساوي 6 سنتيمتر، هادي كذلك كتساوي 6 سنتيمتر. إذا شنو اللي بقى لنا الآن في السؤال؟ هو متوازي الأضلاع. إذا حنا رسمنا متوازي الأضلاع والزاوية أ كتساوي 50 درجة. متوازي الأضلاع أ يو إف جي، حيث أن جي نقطة من أ بي، جي نقطة من أ بي، عندنا شي نقطة جي نقطة من هاد الأ بي. غادي نخليوها حتى من بعد. بحيث أن يو أ جي تساوي 40 درجة. يعني غادي تكون واحد النقطة الفوق، بحيث أن
هاد أ جي شي نقطة من هنا تساوي 43 درجة. يعني غادي نرسم واحد الزاوية هنايا اللي غتعطينا 40 درجة. فين هي الزاوية 40 درجة؟ غادي نرسمها من خلال هنايا، نحسبو حتى 40. ها هي 40. إذا غادي نرسمو الزاوية هاكا بلون مغاير. هاد الزاوية هادي كتساوي 40 درجة. هادي كتساوي 40 درجة. اش من النقطة اللي غادي تكون تما؟ قالولنا نديرو واحد النقطة. إذا الزاوية هنا أ أو أ جي تساوي 40 درجة، بحيث أو إف، إذا الجي راه غتكون في هذا المستقيم، بحيث أو إف تساوي 3 سنتيمتر. أو إف تساوي 3 سنتيمتر. فين هي أو؟ هي هاد النقطة اللي غادي تكون عندنا هنايا، واحد النقطة غتكون هنا. غادي ناخدو أو أ جي، بحيث أن هاد أو إف غادي تساوي 3 سنتيمتر. أو إف نقطة من متوازي الأضلاع. إذا خصنا ناخدو الرسم المتوازي ديال يعني كيفاش غادي نحصلو على هاد النقطة هادي، باستعمال دائما البركار. إذا نرسمو هاد النقطة هادي. ثم النقطة اللي غتكون عندنا هنايا ديال شنو اللي مطلوب عندنا هنايا؟ اف تساوي 3 سنتيمتر. يعني المسافة بين هاد، غادي نحاولو غادي او اف هنا النقطة هادي، لكن هنا او اف قلنا او اف تساوي 3 سنتيمتر. يعني استعمال المسافة او اف 3 سنتيمتر. 3 سنتيمتر. ها هي النقطة اللي غتكون عندنا فيها الاف، وغادي تكون مع او جي، يعني بما ان لانهم كيكونوا الاضلاع كلها متقايسة. اذا هنا فين غتكون نقطة جي، نقطة جي غتكون هنايا، وهنا غتكون نقطة اف. وغادي نحاولو نرسموها باستعمال هاد دائما الكومبا البركار. اذا ها هي النقطة التقاطع بين هاد الاقواس. اذا هذه هي النقطة اف، النقطة الرابعة ديال رسم متوازي الأضلاع اللي هو إذا غادي نرسموه متوازي الأضلاع آخر. فقط خصنا نضبطو القياسات 3 سنتيمتر، أن هاد المسافة كتساوي 3 سنتيمتر، وهنا كذلك يعني أ جي كتساوي 3 سنتيمتر. إذا هنا عندنا 6 سنتيمتر في أ بي. إذا هادي راه كتساوي 3، يعني المنتصف ديال القطعة، لكن هما معطاوناش المنتصف بالضبط. إذا عطاونا فقط أو إف تساوي 3 سنتيمتر، هذه هي اللي عطاونا. إذا شنو السؤال المطروح؟ احسب أ جي. احسب أ جي يعني واضحة من خلال القياسات، لأن عطاونا هاد أو إف تساوي 3 سنتيمتر من خلال هاد المتوازي الأضلاع، يعني باينة أ جي شحال غتساوي. إذا غادي نحاولو نحسبو. نحسب أ جي. إذا انتبهوا معايا مزيان. نحسب أ جي. قلنا أ جي كتساوي أو إف، كتساوي أو إف من خلال الشكل، يعني أن متوازي الأضلاع جميع الأضلاع ديالو كل ضلعين متقابلين متقايسين. و إف راه عطاوها لينا كتساوي 3 سنتيمتر. إذا هذا هو السؤال الأول. ثم جي بي. إذا هذا السؤال الأول جاوبنا عليه. ثم نحسبو جي بي. قلنا جي بي فين هو جي بي هنايا؟ جي بي هاد المسافة هادي قلنا جات منتصف ديال هاد القطعة أ بي، حتى هي غتساوي 3 سنتيمتر. هاد جي بي راه حتى هي كتساوي 3 سنتيمتر. غادي نكتبو بالطريقة الرياضية جي بي كتساوي القياس أ بي، يعني طول القطعة أ بي ناقص أ جي.
اللي هو 6 سنتيمتر ناقص 3 سنتيمتر. إذا جي بي تساوي 3 سنتيمتر. هذا هو الطريقة الرياضية ديال حساب هاد جي بي. ثم أحسب قياس، شنو هو السؤال الآخر؟ أحسب قياس ماذا استنتج بالنسبة لنقطة جي. نقطة جي جات هي منتصف القطعة أ بي. إذا نقطة جي، غادي نكتبو جي، منتصف القطعة أ بي. منتصف القطعة أ بي. لماذا؟ لأن جات هي في الوسط ديال كما قلنا أ جي تساوي جي بي. إذن بمعنى أن جي هي منتصف القطعة أ بي. ثم السؤال الأخير، أحسب قياس الزاوية. هنا أحسب قياس الزاوية دي أ أو. هنا الزاوية دي أ أو، هاد دي أ أو يعني هاد المسافة، هاد الزاوية زائد هاد الزاوية، يعني غادي نديرو الزاوية دي أ جي زائد جي أ أو. وأكيد غادي تعطينا أشنو القياس ديال الزاوية. دي أ أو يساوي ماذا؟ دي أ بي زائد بي أ أو. إذن هاد دي أ بي زائد بي أ أو، يعني هادي زائد هادي. شحال قلنا هادي كتساوي؟ هادي كتساوي 50 درجة زائد 40 درجة، إذن تساوي 90 درجة. يعني هاد دي أ أو يعني الزاوية أ كتساوي 90 درجة، تساوي 90 درجة. إذن هذا بالنسبة للتمرين 2. يعني انتهينا من التمرين رقم 2. أعتقد أنه نكتفي بهذا القدر، يعني التمرين 3 والتمرين 4 حتى الفيديو آخر إن شاء الله. إذا كنتمنى أنكم تفهموا هذا التمرين هذا وهاد يعني التمرينين بجوج. وشكرا على تتبعكم. شكرا كذلك لدعمكم.